السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لازانيا تشهيناها وقلنا علاش ما نوضوش نديروها ونتقاسمها معاكم، نوريكم الطريقة كيفاش كتجي. نقيت خلاص خيزو، نقيت البصله، قطعتهم درتهم في ال hachoir. صافي من بعد درت الزيت في الطنجره، كبيت ديك الخضرة اللي درت في ال hachoir وهنا خليتها كتقلى مزيان. من بعد ما تقلات درت الكفتة. صافي من بعد درت الملحة ودرت البزار. من بعد كبيت مطيشه، درت 3 ديال القراعي ديال المطيشه. صافي وحركتها مزيان وخليتها كطيب. صافي من بعد ما طابت مطيشه وجيت كلشي، كبيت مطيشه اللي درت كبيتها في الصينية. بديت كنستف لازانيا في اللاطه. ودرت من الفوق la sauce béchamel. الفرماج عندي خلاص محكوك، درتو من الفوق. وحكيت حتى البيض حتى هو درتو. والفرماج الاخر عاد حكيتو حتى هو. صافي كنبقى غادا بهاد الطريقة هادي كيف ما شفتوا في الاول، كنبقى غادا عليها. واخيرا ساليت. دابا غادي ندخلها للفران طيب. شوفوا كيفاش جات بعدا. ها هي طابت، شوفوا كيفاش جات. تقولوا لي كيفاش جاتكم في ال commentaire، ضروري ما غادي تجربوها وتردوا عليا، وما تنساوش خليو لي شي متابعه و j'aime باش يبقى يوصل لكم الجديد. bye bye، بصحه.